اليوم جايين نحكيكم من سان دييغو. أنا جاي من ألبرتا كندا، ناس جاية من أمريكا، ناس جاية من كندا. اجتمعنا بسان دييغو كرمال business event في فوق ال 6000 شخص. قديش هيك ال excitement حلوة. عايشة، من وين جاي؟ تورونتو. Wow، yes. من وين جايين؟ ايش فيكم تشاركونا من وين جايين؟ أنا من سان دييغو. أنا من سان دييغو. وأنا من فلوريدا. Wow، yes. Wow. عايشة، شو اللي خليكي تجي اليوم؟ اللي خلاني اجي اليوم لانه business عالمي، it's global، so الناس جايين من all over the world. I came، جيت حتى to meet these wonderful people لأنه بشتغل معاهم، يعني أنا صار لي 4 سنين بال business بشتغل معاهم online، so it's nice يعني to meet these people in person، like Tima، it's the second time، ثاني مرة مش أول مرة، بس في ناس بشوفهم لأول مرة مثل مريم، مثل يسرا ووردة. Yes. وعايشة، بدي أقول لك كمان ألف مبروك. You just hit last month milestone. هيدا ال milestone خليكي تصيري ب level كثير عالي بال business. وقد ايه اخذتي بونص عايشة؟ خبريني. 14000. 14000 bonus to hit هيدا ال milestone. Yes. Amazing. Thank you so much. Amazing. Thank you so much. Yeah. ماريا، اهلا ماريا. من الاشخاص اللي تعرفنا، كلنا تعرفنا من خلال هيدا ال business، بس ماريا اشخاص كثير positive واشتغلت كثير لحالها لتقدر تنجح بهيدا ال business و she's working very hard. ماريا، خبرينا شوي. Business حلو كثير، حقيقي بيعطي نتائج. آمنوا فيه، اشتغلوا فيه، ادخلوا فيه، جربوا. هلا في فرصة بيعطيها هال business ما في ولا business بالعالم بيعطيها، هي 30 يوم تجربة. هال 30 يوم بتشوفوا فيهم كل ال details من خلال فيديوهات بتستلموها، بتحضروا، بتسألوا. في عندكم فرصة تعملوا 1 to 1 Zoom meeting مع coach موجود بالمجموعة، يشرح لكم، يعطيكم أسئلتكم، وبعدين القرار لكم. فهيدا ال business وقت بتدرسوا بيقدم لكم كل التفاصيل لحتى انتم تقرروا اذا بيناسبكم او لا. حدا بيعطي هي الفرصه ولا business حقيقي ولا حتى اونلاين. هلا نحن كلنا فتنا، انا من سنتين و7 شهور فتت على الشيء واخذت نتائج حاليا ب milestone 2 وعملت coach، ومبسوطة بال community بشكل عام. ال support اللي فيها هو اللي دفعني اني اوصل لهالمحل اللي انا فيه. Amazing. ما في competition. ال business هيدا فيه له كثير اشياء benefit منها انه ما بحاجة لخبره يعني، وانا حققت هدفي لحديت هلا، قعدت بالبيت ما شغل. هيدا الشيء كثير. عايشة كمان، انت وعايشة تركتوا اشغالكم. Yes. Yes، انا كمان تركت شغلي بالسنة الاولى. السنة الاولى تركت شغلي، يعني quit my job، بس معتمدة على ال business هذا. هلا بعمله full time، قاعدة بالبيت، بسافر الصيف كله بسافر. ما يعني اقول اهم ال business بيوقف، لا، my business will keep going، والحمد لله حتى وانا on vacation. Yes، عن جد. ايه، شو حلو ال business انه انتم عندكم business، مسافرين، عم تنبسطوا، but at the same time it's running behind. يعني انا هلا مثلا اجاني notification لانه ال automation عم يشتغل بهيدا ال business، وهذا كله رح تتعلموه. بيقولوا طب كيف وهيك، كله رح تتعلموه من خلال ال training، من خلال ال system اللي عندنا اياه. وردة، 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 موسى على موسى. وردة، خبرينا شوي، شو اللي خليكي تبلشي بهيدا الاونلاين؟ صراحة هو اللي خلاني يعني ادخل هذا ال business يعني يكون اشتغل من البيت، اكون حرة، ما يكون احد فوق راسي لازم اروح للدوام. مرات يعني يكون عندك ظروف او شيء ما تقدرين، لا، انت هذا ال business مالتي وانت تتحكمين به. هذا الشيء اللي خلاني ادخل. Amazing. Yes. حرية الوقت. حرية، حرية، yes، هذا اللي عم أحلى من الحرية. How about you؟ مريم، مريم. اللي بدي اذكره انه نحن من مختلف الجنسيات، لبناني، مغربي، سوري، عراقي. هيدا الحلو بهيدا ال business، different culture، different nationality. so قد ايه حلو هيك تلتقوا بعالم ما بتعرفوهم، وهلا يعني عم تحسوا حالكم هيك عائلة صارت. مزبوط مزبوط. مريم، خبرينا شوي. انا ال why تبعي كانت الوقت مع اولادي، بحكم انا مدرسه، ويعني لما ارجع للبيت بحس انه ما عندي طاقة زيادة لاعطي لاولادي، فكنت بدور على شيء اللي يكون ك as plan B عشان في يوم يكون عندي الوقت كله. فالحمد لله هذا ال business حقق لي هذا الشيء، فمبسوطه ومش ندمانه، وبس وبالعكس يعني بشجع اي حد انه بس ياخذ خطوة بلش بهيدا ال business. it's about انه انتم اذا عندكم عن جد هيدا ال big why لتبلشوا لتغيروا شيء من حياتكم، هون ساعتها بيرجع لإلكم. yes. اراده. How about you يسرا؟ اكيد اللي ال why مالتي يعني يكون وقت اكثر همنا مع اولادي. يعني قد اشتغلت برا بس ما قدرت اسوي like او يعني ادبر بين اولادي وبيتي. اعطاكي الحرية بين أعطاني الحرية. عائلتي. لانه قد اشتغلت برا ما قدرت، يعني هم دوامهم بالمدرسه، بس لما كانوا يخابروني انا بالشغل، ابنك مريض لو بنتك مريضه، لازم كنت اروح اخذهم من المدرسه. فبهالوقت كنت اصير مجبوره انه اقعد بالبيت وما اروح الشغل. فلازم كنت هذا الشغل اعطاني الحرية اكيد، واعطاني يعني لو كنت اعرف هذا الشغل قبل 10 سنين كان اختاريته، بس ما عرفت به قبل سنة، وانا عندي سنة طبعا بال business وحققت نجاحات، والحمد لله والشكر على كل شيء. Thank you, thank you for sharing all. شو النصيحة آخر شيء بنقولها؟ النصيحة لأي حد يعني بيشوفنا، خذوا الخطوة وغيروا حياتكم للأفضل، تستاهلوا حياة أفضل. الحياة قصيرة، لازم احنا نعيشها بالطريقة اللي نحبها. ما حد مثلا يجي يفرض علينا يعني طريقة الحياة. so خذوا الخطوة، توكلوا على الله، ما تخافوش، ما تترددوش. business هذا business ممتاز جدا، بس لازم تشجعوا. لو ما أنا كنا تشجعنا واخذنا الخطوة ما بنكون اليوم هون. 100%. I'm so grateful عن جد for هيدا ال business اللي غيرني حياتي، غيرنا كلنا حياتنا، ما بس financially الا in so many levels. يعني انا هلا مثلا عم بدرس life coach من خلال هيدا ال business، يعني هو اللي عم بيمولني هيدا ال business، و plus عم بدرسه لإلي، لل team تاعولي، لل community، لحتى افيدهم. يعني هيدا قديش الواحد We كمان grow as a person. Exactly, Just in exactly. business. Yes. So يلا join us وما بقى تتأجلوا، لانه طالما انتم عم تتأجلوا، طالما انتم بنفس المحل اللي انتم هلا. Bye everyone. Bye.